في عام 2001 أصيبت الولايات المتحدة الأمريكية بضربة أفقدتها توازنها. القطب الأكبر الأعظم الأهم المتسيد أصبح فاقدا للتوازن، فانشغل في حروب من عام 2001 فما بعد حرب أفغانستان، طبعا هنا أقصد، وحرب العراق. انشغل بحربين لا قيمة لهما استراتيجيا من حيث المصلحة القومية الأمريكية. أمريكا أرادت أن تعرض للعالم قوتها وأن تستعرض منتجاتها العسكرية، ودخلت في هذه الحرب التي كان من المفترض أن تكون حرب سريعة. لماذا؟ لأن أفغانستان دولة فقيرة وليس لديها ذلك الجيش ولا تلك التقنيات. ومن هي أفغانستان حتى تقف أمام هذا المارد الجبار الصانع لأعتى الأجهزة والأدوات العسكرية والأسلحة التي عرفتها البشرية؟ ومن هي العراق حتى تستطيع أن تفعل ذلك؟ لكن في الحقيقة أن الولايات المتحدة الأمريكية ذات العمق التاريخي الضحل نسبيا مقارنة بهذه البلدان غرقت في جغرافيا أفغانستان وفي تاريخ أفغانستان، وغرقت في جغرافيا العراق وفي تاريخ العراق. هذا الوحل الذي دخلت فيه الجيوش الأمريكية في هاتين المنطقتين أعطى فسحة للقطب الصيني لكي يسرع من إنتاجه ويسرع من حضوره الدولي، وأعطى فسحة لروسيا التي خرجت منهكة ذليلة من انهيار الاتحاد السوفيتي ومنكسرة، أعطاها فسحة لكي تتقدم للأمام وتبدأ بمحاولة تحقيق أحلامها التوسعية بالاعتماد على الذكريات والوعي الجمعي الإمبراطوري السابق للاتحاد السوفيتي.